قال لي انه انت نزلتي راسنا، بس انا مو مسوي شيء غلط. لا والله انت رفعتي راسنا. اي هو انت رفعتي راس النساء. يقول لي ما فكرتي بابني؟ زين انا شو مسويه؟ ليش شنو مسوية؟ والله قلت له انا المفروض هسه ابني يفتخر بي. انت توصلين عالم المكان مو؟ الوجهة اللي اي تريده يعني صراحة. انت تشتغلين عمل شريف. ايه هو يقول لي ما فكرتي، انا بالعكس انا دا اسوي على مود اطفالي مو على مود نفسي، انا نفسي ما مفكرة بيها. ابنك تساعديهم؟ ها؟ ابنك هم تساعديه؟ يعني انه اني مفكرة انه إيه، انا الحمد لله باعي ما اقول لك ادز لابوه مكفي وما في، انا احكي بنتي هسه يعني هي مسؤوليتي، يعني مسؤوليتي من كل شيء هسه، خاصة انه عندها روضة هاي السنة، عرفتي؟ ايه الله يسلمك. فاني ابوي يقول لي انه انت ما فكرتي بابنك انه انت سويتي هيك شغلات وقمتي تنشرين، وهاي انا حابة هاي الفكرة، ما مسويه شيء غلط، دا انقل صوره المراة القوية شلون تشتغل، المراة العراقية تشتغل وتتعب وتتعب على نفسها وتسوي نفسها، وهاي ما مسويه شيء غلط. احسن ما تسكتي. اي انه انا احسن ما تسوي شيء غلط. مو باكر عقب ابني من يشوفني غير يفتخر بي. هو صراحة دائما يقول لي هذا، بس اهلي كانوا كلش يعني داعمين لي، خاصة اخوتي. اي خاصة اخوانك كانوا اخوتي رافضين انه اصور صراحة، بس من شافوا هيك شيء كلهم دعموني، حتى خالي خابرني يقول لي اريدك بعد اقوى، اريدك بعد ظلي استمري، ماليش دخل بالعالم اللي تحكي عليك، ماليش دخل هيك. العالم همينه اللي تتابعني همينه دائما يقولوا لي استمري ما عليك بالعالم السلبية وكذا.